السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. دونك اليوم غنشوفوا لا كوريكسيون ديال الكونترول الثاني دوفوار سيرفيونس 2 سوميستر 1 بطبيعة الحال. كونترول ديال المات بروميير اني كوليج كما كتشوفوا 2020 2021. دونك هاد الكونترول التوقيت ديالو ساعة واحدة فقط. دونك اول حاجة نكتب لو نون اي لو برينو ديالي، ثم نتوكل على الله تبارك وتعالى ونبدا الاجابة. اذا كما كتشوفوا عندنا في هذا الكونترول هذا عندنا اول حاجه كومبليتي لو طابلو، يعني تتميم الجدول. دونك شنو عندنا في هذا الجدول؟ عندنا لو نومبر ا هنا، وهنا عندنا لو نومبر لوبوزي ديال ا. صافي. دونك حنا شنو قلنا عندنا العدد، وعندنا لوبوزي ديالو. تري بيان. وعندنا لا ديستونس ا زيرو. دونك خصنا نعمرو هذا الجدول. لا كيسيون الثاني، دونك نمشيو مباشره لورقة الإجابة باش نبداو نجاوبو على التمارين. دونك عندنا هنا العدد أ هو هذا، وهنا عندنا لوبوزي ديالو. دونك حنا نبداو بالخانة الأولى. إلا كان أ إيكال 1.2، لوبوزي ديال أ شحال خاصو يكون؟ لوبوزي ديال أ يكون هو موان 1.2. صافي، هذا هو لوبوزي ديالو. لوبوزي ملي كتكون عندهم ميم ديستونس ا زيرو، كتكون عندهم نفس المسافة بينه وبين الصفر، وكتكون لو سين مختلف، هذا كيكون عنده بليس وهذا عنده موان. دونك هذا هو معنى لوبوزي، يعني العكس ديالو من حيث الإشارة فقط، أما هذه القيمة فهي نفسها. دونك هنا الجواب غيكون هو موان 1.2. دونك لأن لوبوزي ديال 1.2 هو موان 1.2. دابا هنا لاحظتوا معايا هنا في الخانة الثانية ما عطانيش انما عطاني لوبوزي ديالها، عطاني هو موان 0.6. دونك الا كان لوبوزي هو موان 0.6، دونك شحال غتكون هي 0.6. فوالا. هنا عطاني هي موان 4، ولوبوزي ديالها شحال خصو يكون؟ غيكون هو 4 من طبيعة الحال، ولا بلس 4 بحال. لاحظتوا هنا في الخانة الأخيرة ما عطاني لا لا لوبوزي ديالها، عطاني لا ديستونس ا زيرو. واخا إلا كانت لا ديستونس ا زيرو 7، دونك إلا كانت لا ديستونس ا زيرو 7 يعني راه هو 7، ولوبوزي ديالها هو موان 7، والمسافة ا زيرو هي 7. باش تفهموا عندي هذا هو لاكس دي زابسيس، ياك؟ عندي هنا 0 1 2 3 4 5 6 7. وهنا شنو غتكون؟ موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 موان 6 انسي دو سويت. دونك نرجعو للعدد الأول باش تبان لينا. دونك عندنا العدد أ هو هذا، ولوبوزي ديالو هو هذا. دونك إلا جينا نشوفو العدد أ هو 1.2 تقريبا هي هادي، سي كلير. دونك هنا كاينه أ، لوبوزي ديالها غيكون هنا هو هذا، يعني 1 موان 1.2. دونك المسافة ما بين الزيرو وهذه هي شحال؟ هي 1.2. والمسافة ما بين هذه ما بين الزيرو وهذه هي 1.2. دونك المسافة دائما ما كتغيرش، دائما كتبقى بوزيتيف. لا ديستونس ا زيرو توجور بوزيتيف، دونك هي 1.2. هنا المسافة ا زيرو هي 0.6، دونك هنا هي 0.6، وهنا هي 4، لأن المسافة لا ديستونس ا زيرو توجور بوزيتيف، دائما المسافة بوزيتيف، دائما موجبة. شنو اللي كتكون عندي سالبة؟ لا ديستونس ا زيرو. تري بيان. لا ديستونس ا زيرو إلا كانت في هذا الاتجاه كتكون نيجاتيف، كانت هنا كتكون بوزيتيف. تري بيان. ندوزو لا كيسيون الثاني. لا كيسيون الثاني دو كومبليتي اون اوتيليزون هاد لو سين. هادي اش كتعني؟ انفيريور، وهادي كتعني سيبيريور. دونك هادو هما لي جوج لي سين اللي غنستعمل، سوا غنستعملو هادي سوا غنستعملو هادي. دونك هادي سيبيريور بحال 7، وهادي انفيريور بحال 4. بانت ليكم؟ تبارك الله عليكم. تري بيان. دونك حنا نستعملو le signe inférieur et supérieur. Donc vous allez moins 7,7 et plus 2,3.
دونك حنا كنعرفوا ان لي نومبر نيجاتيف واخا يكون حتى مليار راه توجور صغر من نومبر بوزيتيف. يعني واحد العدد نيجاتيف مهما يكون راه توجور صغر من الأعداد الموجبة، صافي، وصغر حتى من الزيرو. دونك هنا غنستعملو دونك موان 7.7 غتكون انفيريور ا بلس 3.3. تري بيان. اي زيرو مع هاد لا فالور موان 120. دونك عندنا زيرو وعندنا موان 120 120. دونك شكون اللي كبر؟ واش ناقص 120 ولا الزيرو؟ تري بيان. دونك الزيرو كبر لان الزيرو جا هنا وهادو جاو لتحت لي نومبر نيجاتيف. تري بيان. ensuite plus 23.8 et 12. دونك هاد لي دو نومبر بجوجهم بوزيتيف. دونك بوزيتيف غنشوف شكون اللي عنده اكبر ديستونس. دونك 23 كبر من 25. دونك 23.8 سيبيريور ا 12.5. واخا هاديك بليس كاع ما دوخنا هنا لان حتى هذا عنده بليس، لان العدد لي نومبر بوزيتيف سوا درت بليس سوا ما درتهاش ماشي مشكل. واخا عندنا موان، لاحظ معايا هنا موان 1.11 et موان 1.111. دونك شكون اللي كبر هنا؟ واخا جينا لهنا هاهي شوف ها الزيرو ياك، ها موان زان هو هذا موان 1.1. لا كانت موان 1.1 هنا موان 1.11 غتكون فوق منها شويه، وموان 1.111 غتكون فوق منها هنا تقريبا. دونك الا كانت هذه هي موان 1.11 هذه غتكون هي موان 1.111. وبالنسبه لي نومبر نيجاتيف راه اللي تيكون قريب للصفر هو الكبير. دونك شكون اللي قريب للصفر هنا؟ اللي قريب للصفر هو 1.11. علاش؟ لان 111 هنا جات من بعد منها. دونك شكون اللي غيكون كبر؟ هذا هو اللي غادي يكون كبر. ردوا البال. دونك بالنسبه لي نومبر نيجاتيف راه اللي تيكون بعيد من الزيرو هو اللي تيكون صغير. دونك هذا هو اللي بعيد من الزيرو، دونك هو اللي صغير. دونك هذا كبر منه واخا هذا فيه جوج ارقام بعد الفاصله. صافي. Très bien. Ensuite, on considère la droite gradue suivante. Donc, on a la droite هذا. Donc, ثم عطاني compléter le tableau suivant. يعني اتمم هذا الجدول هذا. Donc, عندي les lettres هنا A, O, B, C. لاحظ ها C فين كاينه، ها O, ها I, ها A, ها B. Donc, طلب مني نعطي لابسيس ديال كل بوين. دونك هاد السؤال انا متاكد انكم عارفينه مزيان. دونك الا بغيت نعطي لابسيس ديالها فين هي هذا هو لاكس، هذا هو لا دروات غادي. دونك غنجي ل وغنمشي للبوين اللي فيها دونك هاد النقطه اللي فيها شحال القيمه ديالها؟ دونك باش نعرف القيمه ديالها شحال خصني نمشي لوريجين. لوريجين هو هذا، هو الزيرو. دونك الزيرو هنا التدريجه الاولى اللي بعد الزيرو هي شحال؟ هي الواحد. اذا وبالتالي فان كل تدريجه فيها واحد. راه ماشي ديما، راه احيانا ممكن يجي يكتب لي استاذ جوج هنا ولا ثلاثه. دونك خصني اولا نشوف التدريجه اللي من بعد الصفر شحال القيمه ديالها. دونك عندي الزيرو وعندي الواحد. دونك ما بين التدريجه والتدريجه واحد، اذا حتى ما بين التدريجه وهذه غيكون واحد. اذا ما كان هذا واحد غيكون هذا جوج. دونك لابسيس ديال لابسيس ديالها غيكون هو جوج. دونك غنكتبو هنا جوج. وفي لابسيس ديال البوين اللي من بعد هو او فين جات فوق الصفر. دونك لابسيس ديالها غيكون هو زيرو. والواحد فين جا؟ شنو هو الحرف اللي فوق منه؟ هنا دابا طلب مني الحرف، عطاني لابسيس طلب مني الحرف. دونك هو اي. دونك الواحد هو اي. بي فين جات؟ ها هي. دونك هادي وجوج ثلاثة أربعة. دونك بي جات في 4. نرجعو سي. لاحظ سي عندنا هنا زيرو، هنا عندنا الموان زان، وهنا موان دو، وهنا موان طروا. دونك سي جات في موان طروا، لابسيس ديالها هو موان طروا. لاحظتوا هادشي شحال ساهل؟ تبارك الله عليكم. تري بيان. هنا قال لك اسيدي بلاسي لو بوين ام. عطاني هو لابسيس ديال اكس يساوي موان 5. دونك الا كان اكس موان 5 غنمشي مباشره نقلب على 0 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. ها هي موان 5. دونك هنا غادي تكون لو بوين ام. صافي. حولي واحد الدقيقه باش تبان لكم البوين ام. دونك هنا قلنا 0 ياك، هنا موان 1 موان 2 موان 3
موان 4 موان 5. دونك هنا خصها تكون لو بوان ام صافي في هاد البوان هاد هي هاد. تري بيان. ensuite donc l'exercice 2 calculer. Donc عندنا دابا بدا لي calcul ديال les nombres relatifs. Donc عندنا 0,2 plus moins 0,2. دابا هنا عندي l'addition ديال دو nombres relatifs. دونك هذا راه عنده بلس وهذا عنده موان. دونك عندي عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفتين. دونك إلا كانت عندي عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفتين، واضح؟ هذا عدد عنده زائد وهذا عنده ناقص. إذا عندي عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفتين. إذا اش كندير؟ أول حاجة كنحتفظ بالإشارة ديال العدد الكبير. شكون هو العدد الكبير هنا؟ إذا كتلاحظوا هاد العددين هادو عندهم نفس القيمة، وبما أنهم عندهم نفس القيمة فخصكم تعقلوا على هاد المسألة. هادو هما اللي كنسميهم نومبر أوبوزي. إذا إلا كان عندهم نفس القيمة هذا 0,2 وهذا 0,2 وهذا عنده موان وهذا عنده بلس. إذا هادو كيتسموا أوبوزي. خصنا نعقل عليها مزيان. هادو دو نومبر أوبوزي. إذا النتيجة مباشرة كتساوي صفر. صافي. نعطيك مثال. مثلا عندي ناقص 7 زائد 7. إذا هذا موان وهذا بلس وعندهم نفس المسافة أزيرو بجوجهم 7. إذا هادو دو نومبر أوبوزي. الريزلطة مباشرة. هذا مثال عطيتكم خارج على التصحيح. عقلوا عليها لأنها ضروري تكون عندكم في كونترول. تري بيان. من بعد سيدي عندنا موان 8,1 بلس 9. موان 8,1 بلس 9 إيكال. دونك هنا عندي ثاني لاديسيون ديال دو نومبر غولاتيف، يعني جوج الأعداد نسبية. هذا عنده موان وهذا عنده بلس. دونك هنا في هاد الحالة ملي كتكون عندي لاديسيون اش كندير؟ كنحتفظ بالإشارة ديال العدد الكبير. شكون هو العدد الكبير هنا؟ هو 9. دونك النتيجة غتكون بلس. كنحتفظ بالإشارة ديالو، لو سين ديالو هي اللي كنحتفظ بها. ثم كندير عملية الطرح، يعني 9 نحيد منها 8.1. باش متبقاوش تدوخو تقولوا لا أستاذ 8.1 هي اللي خصنا نحيدو منها 9. لا، دابا شوف، ملي يكونوا عندك دو نومبر مختلفين، واحد عنده موان وواحد عنده بلس هكا، يعني تكون عندنا لاديسيون ديالهم، كنحتفظ بالإشارة ديال العدد الكبير. هذه أول عملية. ثاني عملية كندير عملية الطرح، ومن طبيعة الحال الكبير غادي نحيد منه العدد الصغير. دونك 9 نحيد منها 8.1. دونك النتيجة هي 0.9. دونك هي بلس 0,9. داكور. دوزو 14 بلس موان 17. نفس العملية. هنا عندي دو نومبر نيجاتيف، دو نومبر غولاتيف، عفوا دو نومبر غولاتيف، يعني واحد عنده بلس. قولي علاش درتي هاد بلس هنا، لأنها سوا درناها سوا مدرناش ماشي مشكل. بلس موان 17. دونك هنا عندي عملية الجمع، كذلك عملية جمع عددين عندهم إشارتين مختلفين. إذا غنحتفظ بالإشارة ديال العدد الكبير اللي هو 17 وندير عملية الطرح. 17 نحيد منها 14 هي 3. شحال سهلة. طبقوا هاد القاعدة باش متلقاوش مشكل تماما في الحساب ديال لي نومبر غولاتيف. دونك 3,2 3,2 بلس موان 1,2. دابا لاحظوا معايا هاد العملية هذه اللي بدينا الآن. عندي عملية هنا كانت عندي عملية الجمع، وهنا كذلك كانت عندي عملية الجمع، لكن هنا كانت عندي عملية الجمع ديال عددين عندهم إشارتين مختلفين. هذا عنده موان وهذا عنده بلس، هذا عنده بلس وهذا عنده موان. لكن الآن عندي عملية الجمع ديال عددين عندهم نفس الإشارة، هذا عنده موان وهذا عنده موان. دونك باش غادي نحتفظ، قلنا حنا أول حاجة خصنا نشوف لو سين. هنا كنحتفظ بالإشارة ديال العددين، بما هذا عنده موان وهذا عنده موان، دونك كنحتفظ بالإشارة ديالهم بجوج، نحتفظ بالموان. وشنو غندير؟ غندير عملية الجمع، ما نديرش عملية الطرح، لأن العددين عندهم نفس الإشارة. إذا 3.2 زائد 1.6 عفوا فاصلة 2 هي 4.4. دونك النتيجة هي 4.4. مزيان. تري بيان. ندوزو عندنا 7 موان 7. دابا حنا مشينا لمرحلة واحدة أخرى.
شنو هي؟ مبقاش عندنا دابا عملية الجمع، ولات عندنا عملية الطرح ناقص. صافي. دونك هنا بحال عندي هذا بليس وهذا موان. دونك هاد العملية هادي، هذا عنده موان وهذا عنده بليس، إذا هاد العددين عندي عملية طرح. ماذا؟ طرح عددين عندهم إشارتين مختلفتين. إذا باش غادي نحتفظ واش من إشارة؟ إذا هنا خصني نحيد الأقواس. كيفاش نحيد الأقواس؟ انتبه معايا. إذا نخلي هاد بليس 7 في بلاصتها ياك، وعاد عندي هاد القوس. قلنا لك هاد القوس العدد اللي داخل الأقواس مسبوق بإشارة سالبة، خصني نغير ليه الإشارة ديالو. إذا هذا مسبوق عدد سالب مسبوق بإشارة سالبة، دونك خصني نغير ليه الإشارة. دونك غتولي هي زائد 7. نحولها للجمع باش تسهل عليا القضية. واضح؟ كي درتي لها أستاذ واخا بشوية. قلنا دابا حنا عندنا هنا عملية الطرح. طرح شنو؟ طرح عددين عندهم إشارتين مختلفين. دونك أول حاجة هنا نحيد الأقواس باش نحولها لعملية الجمع اللي تنعرف من قبل. إذا قلنا باش نحيد القوس كنشوف الإشارة ديال العدد اللي قبل منه، أو عفوا كنشوف الإشارة اللي قبل القوس. إذا كانت الإشارة سالبة خصنا نغير ليه الإشارة باش رجعنا زائد. أما إذا كانت الإشارة هنا موجبة بليس يعني ما كنغيرش ليه الإشارة، كنخليها كما هي كما غنشوفو في الحالات اللي جاية. إذا هنا العملية بسيطة، 7 زائد 7 دونك هي زائد 14. إيوا أستاذ كانت عندنا ناقص وناقص هنا ولات زائد 14، كي درتي ليها كدرنا ليها كيما شفتو. صافي. اللي مفهمش يزيد يسول في لي كومونتير، وراه من طبيعة الحال راه كاين فيديو خاص بالشرح لو سين ديال لي نومبر غولاتيف في لاديسيون، في لا مولتيبليكاسيون، في لا ديفيزيون، في لا سوستراكسيون. داكور. دونك هنا عندنا 0 موان 3. دونك هنا عندنا 0 وموان 3، نفس العملية اللي قبيله، تخليو 0 في بلاصتو وهادي نغير لها لو سين غتولي بلس 3. كي درتي ليها الأقواس مسبوقا بناقص دونك خصنا نغيرو الإشارة ديال هاد العدد تولي بلس. دونك 0 بلس 3 راه هي بلس 3. شحال ساهل. تري بيان. من بعد عندنا موان 4,7 إيكال. دونك هنا باش ميبقاوش خالي لكم هاد الأقواس نحيدهم. هنا الأقواس مسبوقا بزائد دونك غنخليو الإشارة كما هي ناقص 6.7. إذا هنا كي داير الإشارة ديال العددين عندهم نفس الإشارة. إذا بما أن العددين عندهم نفس الإشارة غادي نجمعهم. هنا عندهم موان وهنا عندهم موان، دونك غنجمعهم ونحتفظ بالإشارة ديالهم بجوج. دونك هي 10.7. دونك ملي كيكون عندي العددين عندهم نفس الإشارة كنجمعهم. صافي. تري بيان. 19 موان 20. دونك هادي ساهلة بزاف. دونك هنا عندي عددين عندهم إشارتين مختلفين، دونك غنحتفظ بالإشارة ديال العدد الكبير اللي هي ناقص، وغادي ندير عملية الطرح. إذا النتيجة هي 1. مزيان. لاحظوا معايا دابا غندوزو لا مولتيبليكاسيون. عندي 6 فوا موان 4. دونك أول حاجة راه كتهمني هي لو سين ياك. عندي بلس هنا فوا موان. بلس فوا موان هي موان. ديما ملي كنضرب بلس في موان هي موان. عاد نضرب العددين. 4 في 6 هي شحال؟ 4 في 6 هي 24. تبارك الله عليكم. ثم العملية الثانية موان 9 فوا موان 7. الكتابة اللي درت صحيحة؟ لا أستاذ خاطئة. بطبيعة الحال خصني ندير الأقواس. هنا ماشي مشكل منديرش، ولكن هنا ضروري. علاش؟ ميمكنش تكون ملتيبليكاسيون متبوعة بسين موان بعدها أو بلس، ضروري يكون بيناتهم قوس. دونك ناقص في ناقص، موان في موان هي بلس، و 9 في 7 هي 63. تري بيان. هنا عندي موان 36 ديفيزي بار موان 6. دونك هنا ملي كتكون عندي لا ديفيزيون موان مع موان بحال لا ملتيبليكاسيون، بحال يمكن بيناتهم التفرق. يعني ملي كتكون موان الفوق وموان التحت كنحيدهم والنتيجة غتكون بلس. و 36 نضربها في 6 حتى ديرو عملية الضرب. 36 نضربها في 6 شوف النتيجة شحال. تري بيان. دونك انا اللي كيهمني الان هو الاشاره. عندي 12 ديفيزي
باغ موان دو. دونك هنا هذا عنده بلوس وهذا عنده موان، دونك النتيجة غتكون موان. بحال لا ملتيبليكاسيون، كتعدي لا ملتيبليكاسيون ديال واحد عدد موجب في عدد سالب، النتيجة تكون سالبة. نفس الشيء هنا عندي القسمة ديال عدد موجب بعدد سالب، دونك النتيجة تكون سالبة. 12 مقسوم على 2 هي 6. واخا عندي 2 اكسبوزون 4، دونك هنا خصني نحسب 2 اكسبوزون 4 يعني هي 2 فوا 2 فوا 2 4 المرات. سي كلار. دونك 2 فوا 2 هي 4 فوا 2 فوا 2، دونك 4 فوا 2 هي 8. هادي هي هادي، وهاد جوج هما هادي غنبقاو غاديين. دونك 8 فوا 2 هي 16، دونك الريزولتا هي 16. واخا نجيو لهنا عندي موان 3. موان 3 اكسبوزون 3. دونك هنا خصني كتهمني لو سين، هنا معطانيش لو سين، هنا ما كتهمني. دابا عندي لو سين هي الاهم دابا، ماشي العمليه ديال الحساب هاد العدد مع هذا. واخا دونك هنا عندي لو سين داخل الاقواس، وعندي هاد ليكسبوزون فوق القوس. مزيان. اذا هنا حتى هاد لو سين راه محسوبه مع هاد ليكسبوزون هذا. دونك هنا لو سين النتيجه واش تكون بلس ولا موان؟ غتكون موان. كي درتي لها استاذ؟ لان هاد ليكسبوزون هذا امبير. شنو هي امبير؟ امبير هي فردي. فردي يعني 1 أو 3 أو 5 أو 7 أو 9 أو 11 أو 13، هادو كيتسماو لي نومبر امبير فردية. وعندنا الأعداد الزوجية هي 4 2 4 5 وحتى الزيرو. حتى الزيرو راه بير. وعندنا شوف ماشي 5 2 4 6 8 6 8 10 انسي دو سويت. هادو كنسميوهم لي نومبر بير. بير يعني الزوجية. واضح؟ تبارك الله عليكم. دونك هذا فردي ياك، لأنه يوجد مع هاد المجموعة هو الثلاثة. إذا النتيجة بما أننا كان توجور إلا كان عندي ليكسبوزون فردي وعندي لو سين هنا داخل الأقواس، لو سين غتكون موان. عقلوا عليها مزيان. ثم 3 أس 3، دونك نحتفظ بالموان وندير 3 مضروبة في 3 مضروبة في 3. إذا 3 في 3 هي 9 مضروبة في 3، إذا هي ناقص 27. هكا نكونو سالينا هاد العملية. ندوزو واخا ندوزو العملية اللي من بعد منها سيدي هي 2,1 اكسبوزون 1. حنا شفنا ان اي عدد اكسبوزون راه لو ميم كيبقى هو صافي. دونك هي 2 عفوا ماشي 2,1 وانما 2,3. دونك هي 2,3 تبقى نفسها. موان 5 اكسبوزون 0. يلا هضرت لكم على الزيرو. الزيرو بير ولا امبير؟ دونك الزيرو قلنا بير يعني زوجي. دونك هنا عندي موان داخل الاقواس، دونك غتولي بلس. بلس شنو؟ دونك اي عدد اس زيرو كيساوي 1، دونك هي بلس 1. عقلوا عليها مزيان، عقلوا عليها مزيان. صافي تري بيان. واخا سيدي، ثم دابا دازنا عندنا المرحله واحده اخرى وهي لي زيكسبوزون اكريغ سو لا فورم. خصنا نكتبو دوك لي زيكسبوزون على شكل 10 اس ان. دونك عندي ا كتساوي 10 اس 4 ضرب ملتيبليكاسيون بين ملتيبليي 10 اس 3. دونك عندهم لا ميم باز، عندهم 10 هنا. دونك نخلي 10 ونجمع هاد لي زيكسبوزون. دونك هي 4 زائد 3. لاحظ مزيان هنا ضروري خصها تكون عندي لا ملتيبليكاسيون. اما الا كانت عندي عمليه الجمع هنا او الناقص ما عنديش الحق ندير هاد العمليه، كنديرها في عمليه الضرب او عمليه القسمه. اما عمليه الجمع والطرح ما عنديش الحق نديرها. دونك هنا عندهم نفس لاباز، والثاني خصو يكون عنده نفس لاباز، يعني تكون هنا 10 وهنا 10. اما الا كانت هنا 10 اس 4 وهنا مثلا 8 اس 3 ما عنديش الحق ندير هاد العمليه. دونك خصو يكون هنا 10 وهنا 10 او هنا 3 وهنا 3 او هنا 7 وهنا 7. المهم يكون عندهم نفس لاباز. دونك عندهم نفس لاباز غادي نجمع لي زيكسبوزون ديالهم. اذا النتيجه 4 زائد 3 هي 7. انا كتبتها على شكل كما طلبوا، كتبتها على شكل 10 اس ان. ها هي 10 و ان هي 7.
صافي. عندي بي كتساوي 10 أس 7 لو تو اكسبوزون دو. دونك هادي كيفاش كنتعامل معاها؟ كنكتبها على هاد الشكل، وهاد حين كنحيد القوس وكندير ملتيبليكاسيون هنا. دونك هي 10 أس 7 ضرب جوج هي 14. دونك 7 أس 14. سي دونك سي عندي 10 أس 3 لو تو اكسبوزون 3 فوا 10 اكسبوزون 2. دونك حنا شفنا هاد العملية بحال هادي. دونك غنكتبها 10 أس 3 فوا 3 فوا 10 أس 2. دونك à la ligne, donc 10 exposant 3, 3 fois 3 c'est 9 fois 10 exposant 2. Donc il y a 10 exposant 9 plus 2. Donc il y a 10 exposant 11. Donc كما شفتوا العمليات بسيطة جدا. Très bien, ندوزو لهاد l'exposant هذا D كتساوي 1000 fois 10 exposant 2. دونك هاد 1000 إلا بغيت نكتبها على شكل 10 دونك هي 10 اكسبوزون 3، لأن 10 اكسبوزون 3 هي 10 مضروبة في 10 مضروبة في 10. إذا النتيجة هي 1000. دونك 1000 راه هي 10 اكسبوزون 3 ملتيبليي باغ 10 اكسبوزون 2. دونك هي 10 اكسبوزون 3 بلس 2. دونك هي 10 اكسبوزون 5. حنا كتبناها على شكل 10 exposant n. واخا très bien. ندوزو لهاد الطابلو كومبليتي بويسونس و لو سين. عندي 3 أس 7. كيفاش غتكون لو سين ديال هذا؟ هو اصلا معندو لا موان لا بليس، دونك لو سين ديالو غتكون بليس. النتيجة ديال لو سين غتكون بليس، دونك لو سين ديالو غتكون بليس. دونك هنا خصنا نديرو بليس. هذا عندي موان، لاحظوا معايا هنا موان 15 اكسبوزون 6. دونك توجور بما ان هاد الموان داخل الاقواس كيدير ليكسبوزون هذا بيغ زوجي، لان قلت لكم الاعداد الزوجيه هي الزيرو والجوج والربعه والسته والثمانيه والعشره واثناش والربعطاش وستاش وثمنطاش ومية وميتين وربعمية وخمسمية وهكذا. صافي. دونك كنسميو لي نومبر بيغ، الاعداد الزوجيه. الزوجيه اللغه العربيه كتعقلوا على عكسها من الفرنسيه. الزوجيه صافي يعني كتكون قابله للقسمه على زوج. داكور. دونك الا كانت هاد العدد الزوجي وعندي هنا هاد لا باز نيجاتيف، لا باز يعني سالب، راه الريزولطا تكون بلس. اما مثلا نفترض ناقص 15 اس 5 او اس 9 ولا 7. دونك كي داير هذا؟ دونك هذا ولا بيغ لانه مكاينش معاه هادوك ولا مع الاخرين امبير الاعداد الغير زوجيه، دونك غيولي النتيجه تكون ناقص. صافي. دابا حنا ماشي في هذه، حنا دابا في هذه الحاله، دونك النتيجه تكون بلس. تري بيان. من بعد لاحظوا معايا هو العمليه اللي هضرت لكم عليها عطانا دابا. دونك عندنا موان 1 اكسبوزون 3. كي داير هذا امبير لانه مكاينش مع هادو، دونك النتيجه هي موان. هو طالب مني هنا لو سين، دونك نكتب له موان. موان 15. لاحظوا معايا هنا واحد الفخ، موان 15 اكسبوزون 6. واش هاد الموان داخله تحت هاد ليكسبوزون؟ كاين الاقواس؟ ما كاينش الاقواس، وبالتالي فان هاد 6 راه اكسبوزون عندي، الاكسبوزون عندي اللي كانت بوحدها ماشي ديال هاد الموان، وبالتالي الريزولتا هنا غتبقى موان. ردوا البال، الا عطاكم الاقواس ديك الساعه طبق هاد القاعده اللي قلنا، ما عطاكش الاقواس خلي لو سين كيما هي. تبارك الله عليك. دونك هنا من بعد كنجيو اسيدي اخر اكزيرسيس سوا ا بي سي دي ان كاري. دونك عندنا ا بي سي دي ان كاري يعني واحد من المربع، ياك ان كاري هو المربع. تبارك الله عليكم. دونك كومبليتي. دونك حنا كنعرفوا ان هاد لو سين هاد اش كتعني؟ هادي كتعني باراليل. لا سي كتعني بيربونديكولير يعني عمودي، كتعني عمودي بيربونديكولير. وهادو اش كيعنيو؟ هاد جوج خطيطات هادو كيعنيو باراليل يعني متوازي. صافي. دونك هادو خصهم يكونوا محفوظين عندكم. هذا بيربونديكولير يعني عمودي، وهذا باراليل. واخا عندنا واحد ا مع ا دي. فين هو ا دي؟ نجي نقلب. واخا
نديروها هنا باش تبان لكم. حنا عندنا الكاري على هاد الشكل ياك، نقبلو على هاد الراس وصافي. دونك كاري هو هذا ا بي سي دي، راه عش هادي ماشي كاري ياك، نقبلو عليها واخا. دونك عندنا ا بي سي دي، فين هي ا دي؟ هو هذا، هاد الكوتي هذا ا دي هو هذا ياك، مع راه بيربونديكولار على ا، مع دونك هاد ا دي يكون بيربونديكولار على اليمين. واش بيربونديكولار على بي سي؟ لا، هو اصلا قال لي ا، دونك واش غيكون بيربونديكولار على ا سي؟ لا، دونك بيربونديكولار على ا بي، دونك هنا خصها تكون بي صافي. دونك ا بي راه بيربونديكولار، هيا ا بي راه عمودي على ا دي. واخا نجيو لدي سي، فين هو دي سي؟ هو هذا، راه باراليل مع من؟ مع بي ا، اذا باراليل مع هذا، موازي مع هذا، هذا موازي مع هذا، سي كلير. اما هذا اللي كما شفنا من قبل، هذا راه بيربونديكولار على هذا صافي. تري بيان، دونك ا بي راه باراليل مع دي سي، ا بي باراليل مع دي سي، دونك هنا تكون ا. داكور، بي سي واخا، فين هو بي سي؟ ها هو بي و سي، هذا كي داير مع ا دي؟ بي سي و ا دي، بي هذا، بي سي هذا، هذا الكوتي هذا مع هذا كي دايرين؟ كيما كتشوفو راهم باراليل، دونك غنديروها جوج شريطات هكا باراليل صافي. تري بيان، construire le point I le milieu de segment AB. إذا I هي لو ميليو ديال لو سيغمون A B. فين هو السيغمون A B؟ هو هذا. إلا كانت I هي الميليو ديالو كيفاش غنرسمها؟ دونك معرسمش، منجيش ناخد المسطرة مثلا هو فيه 2 سنتيمتر، إلا كان فيه 2 سنتيمتر غنجي لواحد غتكون I هي واحد، هي لو ميليو ديالو. لا، خصني ناخد البيركار وندير هاد الكوتي هنا، وندير هاد الكوتي هنا، وهاد الكوتي هنا على هاد الشكل، وهاد الكوتي هنا، وناخد المسطرة وندير هذا. كتعرف دير هاد العملية. تخي بيان. من بعد اسيدي قال لك ان لو بوين جي لو ميليو ديال لو سيغمون ا دي. فين هو ا دي؟ ها هو ا دي، ا دي، ا دي، ا دي، لو ميليو ديال ا دي هو جي. نفس العملية، دونك جي غادي تكون تقريبا هنا في لو ميليو. من طبيعة الحال تاخد البيركار ديال كوتي هنا وكوتي هنا، وتاخد البيركار وتوضع ارك، ماشي كوتي عفوا، دير ارك واحد اخر، تاخد المسطرة وهذيك لو بوين دو لانترسيكسيون مع هاد لا دروات اللي غادي ترسم هنا وهاد لا دروات و بيان لو سيغمون ا دي، راه هي لو بوين جي. وهكا نكونو سالينا لا كيسيون الثانية. مونطخي كو، بين ان اي ا كتساوي جي ا. وهذا غادي نخليكم تجاوبوا عليه في لي كومونتير، ومن طبيعة الحال غادي نعطيكم التصحيح ديالو في لي كومونتير. يلا يا شباب، ولوني حنيت يديكم كما كتقولوا. دونك او كما كنقولوا ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم كاملين، ودعموا لاشين ديالكم بالمشاركه ديالها مع جميع الاصدقاء. ونتلاقاو ان شاء الله تبارك وتعالى في لي كومونتير باش نجاوبوا على لا كيسيون الاخر. بطبيعه الحال نتوما اللي تجاوبوا عليه وانا غادي نصحح لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.